السلام عليكم خاوتي، ان شاء الله تكونوا بخير. موضوع تاعنا اليوم الشان في بلاد الشان الجزائر. خاوتي افتتاح كان ما شاء الله، عجبني على كل واش داروا في les spectacles اللي داروه الجزائر، ما شاء الله روعه. حسونا بلي كانما رانا في ملاعب عالمية، كانما فكرونا في بطوله العالم في قطر. كاش différence بزاف. الحمد لله يا ربي اللي وفقنا ونجح الافتتاح في القمه، الحمد لله يا ربي. نتكلموا على المنتخب الوطني الجزائري، اجرى المقابلة امام النظير الليبي في مباراة الافتتاح، وتفوق بها المنتخب الوطني الجزائري بهدف مقابل صفر عن طريق ضربه جزاء لاعب محيوس. خاوتي نهضروا على التشكيلة. دوك واحد اللي شاف الماتش مع ال premier match، c'est normal le trac تاع les joueurs والخوف هذاك، و premier match تاع compétition، c'est normal كاين نقائص وكاين ايجابيات. حنا خصوصا في المباراة الاولى الحاجة اللي تهمنا هي الفوز، هي ثلاث النقاط، ومن بعد نطرقوا الى تحاليل تكتيكية اللاعبين وشكون كان اللي في نهارو شكون كان out. خاوتي انا واش شفت في الماتش تاع الجزائر ليبيا؟ كاين trop déchets في les balles، كاين les balles بزاف perdues اللاعبين الجزائريين، خصوصا في الهجوم. في الهجوم خاوتي كان كي تشوفوا كاين الكرة ضيعناها، les balles perdues هكذاك برك، كنا capables نبروفيتو منها ونقدروا نسجلوا منها، لكن نقص الخبرة اللاعبين تاوعنا والتسرع اللي خلانا نضيعوا الفرص بكثرة. خاوتي انا première mi-temps، نهضروا على première mi-temps. première mi-temps كنا ناقصين الفعالية. بدينا في الدقائق الاولى بالهجوم، نبادروا بالهجوم لكن بدون فعالية، اللي خلانا في ال milieu terrain. انا عجبني milieu terrain، milieu terrain كان متكون من دراوي، مريزاق وقندوسي، هادو ثلاثة عجبوني في milieu terrain الحمد لله. في الدفاع كان عندنا العوافي، بالخيتر، عبد اللاوي وبلعيد، هادو ادوا مقابله جميلة، خصوصا حارس قندوس، الكسي قندوس عجبني ما شاء الله. يلعب في شباب بلوزداد، دخل في المباراة دار les arrêts تاوعو، حسيتو joueur عنده ثقة في المرمى. سما كي تكون عندك حارس يضمن لك 50% في الفريق تلعب هاني. الحاجة اللي كانت ناقصه هي كانت ناقصه الفعالية في الهجوم. مزيان كان وحده، محيوس ما كانوش يلحقوه les balles في رجلو، كانوا يعطولو غير les balles في السماء. في الشوط الاول اعتمدنا غير على الكرات الطويلة واللي راحت بزاف l'adversaire وراحت ضربه المرمى، ما كناش bien concentrés. mais في الشوط الثاني تحسن المردود المنتخب الوطني الجزائري اللي بدا يعتمد على الاظهرة. في الشوط الاول العوافي ما كانش يطلع بزاف، كان يطلع غير بالخيطر، mais في الشوط الثاني ولا يطلعوا à chaque fois. كي يطلع العوافي بالخيطر يريح في la défense، كانوا خطره بخطره يطلعوا، وكانت كنا نديرو danger على المنتخب الليبي في الاروقه، سواء في الجهة اليمنى وسواء في الجهة اليسرى. مزيان كان capable يسجل اهداف، كانت نقصاتو شوية الخفة وشوية concentration في en face les buts، كان شوية ناقص. حسيت اللاعبين تاعنا ناقصين شوية physique، c'est normal premier match، le trac تاع les joueurs هذا وامام 45 الف متفرج. ما كان اللاعب الجزائري خصوصا المحلي ماشي مولف هذا الشيء، تلقى في الاندية تاعهم mais كان la plupart الاخرين ما يلعبوش مع المتفرجين كيما لعبوا في الافتتاح، مع ارضية جميلة، ملعب جميل، compétition ديما تكون ال premier match difficile المنتخب الوطني، c'est normal. ان شاء الله حنا الحاجة اللي تهمنا 3 points ونسيو نصلحو واش راهو ناقص. حنا pour l'instant ناقصنا l'attaque، l'attaque ماهيش donner joueur un meneur de jeu. انا كان كي دخل طاهر تاع مولوديا. ما عطاولوش الوقت بزاف. لازمنا un meneur de jeu. الحمري يعجبني، الحمري يعجبني، قندوسي يعجبني، ميريزاك عجبني، دراوي عجبني، محيوس قلت لكم باللي ما لحقولوش les balles في رجلو، mais ضيع بعض الكرات، mais normal. جاب ضرب ب l'équipe وجاب تحصل على ضربة جزاء وسجلها بطريقة جميلة مزيان. كان سوء تفاهم بينه وبين العوافي من داك les balles يروحوا لهم في زوج، هذا ما يفهم هذا، mais معليش بداية موفقة. المهم 3 نقاط المنتخب الوطني الجزائري وهو في المركز الأول بعد التعادل كل من إثيوبيا وموزمبيق. عندنا مباراة ثانية يوم 17 جونفي إن شاء الله مع إثيوبيا. لازم نتحسنوا في المردود ولازم نفوزوا بالمقابلة باش تكون مأمورية سهلة للمنتخب الوطني المحلي. وكل توفيق لمجيد بوقرة على الفرقة تاعو إن شاء الله، وإن شاء الله تتحسن أموره، تتحسن أمور. toujours حنايا كيما لعبنا في كأس العربية بدينا بالعقل بالعقل وحتى توجنا بها، وإن شاء الله نتمناو تتويج المنتخب المحلي بالكأس، وربي يوفق الجميع. 1 2 3 viva l'Algérie، تحيا الجزائر، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.